السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة باستخدام بقايا الخيوط. فكرة سهلة وبسيطة. طبعا لما بنيجي نلبس الكمامة القناع بنكون طبعا بالنسبة للمحجبات لما بنيجي نلبسها ونلبس الحجاب بتكون صعبة ان انتي تقلعيها خارج المنزل وكده. فاحنا هنعمل حاجة بسيطة كده، ماسك للكمامة بحيث ان انتي تحطيه فوق الأشرب، وهيكون فيه زرارين هنربط فيه الكمامة بطريقة سهلة وبسيطة، وهشرح معاكم ان شاء الله في الفيديوهات جاية كتير بإذن الله إن حيانا ربنا اكتر من شكل واكتر من موديل. بسم الله الرحمن الرحيم. اتمنى طبعا ان فيديو النهارده وفكره النهارده تكون سهله وبسيطه وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرتنا النهارده هي تخص المحجبات وكمان غير المحجبات. بالنسبه للمحجبات هنعمل القطعه اللي هنشغلها مقفوله، وبالنسبه للبنات الغير محجبات هنعملها فيها فتحه في المنتصف، بحيث ان انت لما تربطي شعرك تقدري تدخلي شعرك من خلال الفتحه دي وتكوني لابسه الماسك بتاع الكمامه دوت بطريقه سهله وبسيطه وما يكونش مكلكع فوق شعرك وكده. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك، وطبعا انت بتشتغلي باي نوع خيط موجود عندك، صوف قطن، اي نوع موجود عندك، المهم بس تشتغلي على حجم الابره المناسب ليه. انا بشتغل بابره رقم 3.5 ملم. انا حاسه بس ان هي مش باينه قوي في التصوير، بس هي 3.5 يا بنات. بسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. في البدايه ببتدي ارتفع 20 سلسله، وعرض القطعه اللي انت حباها بترتفع عدد سلاسل على قده بالظبط. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. انا هشتغل 20 سلسلة زي ما احنا شايفين، وانا شايفة ان الحجم ده مناسب جدا لأي حد على فكرة يعني، بس مش للأطفال. زي ما احنا شايفين بالشكل دوت هرتفع سلسلة واحدة بس، ارتفاع غرزة الحشو، وشغلي كله هيكون بغرزة الحشو. معايا كده على الابرة حلقة، بسيب بقى السلسلة اللي تحتها وبروح للي بعدها. ادخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. 1، وفي كل غرزة بتقابلني بدخل واشتغل غرزة حشو واحدة. 2 3 4، وهكذا بكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر بغرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني، لغاية ما بخلص 20 غرزة حشو. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده بالشكل دوت وصلنا لنهاية السطر. بقى عندي 20 غرزة حشو فوق 20 غرزة سلسلة. ممكن نزود الحجم ل 24 غرزة ونقسمهم على جزئين، لاني انا بقسم ليه على جزئين عشان نشوف لو هنشغل القطعة دي مفتوحة لازم نقسمها على جزئين، لو هنعملها مقفولة فما فيش مشكلة خالص، بتشتغلي على عدد السلاسل اللي انت حابة. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو والف شغل الناحية التانية. هسحب الخيط زي ما احنا شايفين الباقي عندي هنا بتاع البداية. معايا على الابرة حلقة، بدخل في اول فراغ عندي اسحب الخيط واخرج. اشتغل كده 1 2 3 4 5. بعد ما اشتغلت 5 غرزة حشو هسيب 10 حشو من تحت وهشتغل بدلهم 10 سلسلة من فوق. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنقص بس الخيط الزيادة. احنا عندنا هنا دي اخر غرزة اشتغلت فيها. بعد بقى تحت ال10 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، واخر 5 غرز بدخل ابتدي اشتغل فوقيهم غرز حشو زيهم بالشكل ده. اصبح عندك مكان هنا تدخلي فيه شعرك، ديل حصان او شعرك، بحيث ان انت تبقي لابسه الكمامه بدون اي حاجه تضايقك او تكلكع معاكي. 1
2 3 4 5. طيب يا رندا، لو انا هعملها مقفولة همشي على كل الغرز مفيش اي مشكلة، مش هعمل سلاسل خالص، همشي على كل العدد بتاع الغرز بغرز حشو. يعني هنا اشتغلت 5، لا هشتغل على 20 غرزة حشو زي ما كنت بشتغل السطر الاول بالظبط. كده السطر التالت برتفع سلسلة. السطر التالت بقى هبتدي اشتغل على كل الغرز. انا بس السطر اللي فات كنت بأسس مكان للفراغ اللي انا محتاجاه. بشتغل على كل غرزة حشو زيها كده. 2 3 4 5. وصلت المكان السلاسل بعد السلسلة، وعلى الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة بدخل واشغل غرزة الحشو لكل سلسلة منهم. 1. بصوا يا بنات، انا عندي الفرونت لوب الحلقة الامامية والحلقة الخلفية، بشتغل في الخلفية. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و5 قبل كده يبقوا 15، وعندنا هنا بعد كده 5 يبقوا 20 غرزة حشو فوق 20 فراغ موجود عندي. كده 1 2 3 4 5. طيب كده خلاص خلصت القطعة بتاعتي، محتاجة بس ان انا اعمل الاطار الاخير. وزي ما قلت لكم في البداية بتشتغليها باي خيط متوفر عندك، بقايا الخيوط. وعلى فكرة ممكن تعمليها كمشروع وتبيعيها للبنات اللي بيحبوا يعملوا مشروعات صغيرة. والله المشروع ده حلو جدا وبسيط، وممكن يدخلك ارباح كويسة باذن الله يا رب، ربنا يوسع على الجميع. ومن بقايا الخيوط المتوفرة عندك، ومش هياخد منك مجهود، وبالعكس هتعملي كمية كبيرة كل يوم. طيب الاطار الاخير برتفع سلسلة وبدخل فوق الغرزة الاخيرة دي، بشتغل 1 كمان مرة 2. ولما هاجي في اخر السطر عندي هنا هبتدي اقفل فيه. بعد كده الغرزة اللي بعدها بالعرض، طبعا ارتفاع غرزة الحشو زي عرضها، يعني مفيش فيها فرق على عكس اي غرزة تانية، ارتفاعها سلسلة وعرضها سلسلة. بشتغل على الغرزة اللي بعدها غرزة حشو. اول غرزة عندي هنا اهي بشتغل عليها 1، وتاني مرة في نفس الفراغ 2 بالشكل ده، بحيث ان انا بس عايزة ايه الف الدوران ده. هروح للغرزة اللي بعدها اشتغل كده 1. احنا اشتغلنا على رقم 1 هنا مرتين، هنا بشتغل دي اشتغلت رقم 2 عليها واحدة، وبعد كده دي 3 4. بدخل فين هنا يا بنات؟ بدخل في الضلعين اللي انا كنت سايباهم. انا كنت بدخل في البداية لما بعد الشغل بدخل على الحلقة الخلفية، هنا بتبقى لي الحلقة الامامية مع المطب اللي معاها، وبكمل على كل غرزة تقابلني لغاية ما بوصل لمكان الغرزة اللي في الزاوية دي. كل غرزة هنا بوصل بشتغل فيها غرزة حشو زي اللي تحتها لغاية ما اوصل للزاوية. وفي كل زاوية بشتغل كام غرزة يا بنات؟ بشتغل 2 حشو. لما وصلت للزاوية اللي هي اخر غرزة عندي بشتغل فيها مرتين 1، وكمان مرة في نفس الفراغ 2 عشان تاخد التدوير. الغرزة اللي بعدها غرزة واحدة بس. الغرزة اللي بعدها هتكون زاوية، يعني هشتغل فيها مرتين 1، وكمان مرة في نفس الفراغ 2، وارجع اكرر واشتغل على كل غرزة بقى تقابلني غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لفين؟ للمكان اللي انا ابتديت فيه الزاوية اللي هي على اليسار دي. غرزة فوق كل غرزة. هنا ما بشتغلش بقى على الضلعين، لا انا هنا بشتغل تحت حرف في فوق الغرزة بشكل ايه معتدل. بدخل تحت الضلعين واشتغل غرزة الحشو بتاعتي، غرزة حشو فوق كل غرزة لغاية ما اوصل للمكان الاول ده، وبكمل لغاية ما اوصل لاخر غرزة موجودة عندي بالشكل ده. دي اخر غرزة اشتغلتها. بدخل بقى فوق اول غرزة من الاتنين اللي اشتغلتهم في الزاوية، واسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. في النهاية بسحب الخيط بالشكل ده من على الابرة، واسحب الخيط بالطريقة دي اهو،
ونبتدي نخفي الخيط او بسيب خيط، يعني لو هخفيه بإبرة الكروشيه تمام مفيش مشكلة، مش هسيب اكتر من كده. اما لو هخفيه بإبرة التنظيف بسيب 10 سنتي او 15 سنتي، بحيث ان ايه تديني مساحة اقدر اتعامل فيها مع إبرة التنظيف. تحت كل غرزة من كل جانب بسحب الخيط واخفيه تحت كل غرزة. بصوا كأني بشتغل غرزة عادية، بسحب الخيط وادخله الجهة التانية بالشكل ده لغاية ما اخفي الخيط ده كله خالص، واتأكد خلاص ان هو شغل نظيف ومش باين معايا اي حاجة. زي ما احنا شايفين في النهاية بيكون ده شكل القطعة بتاعتنا. انا طبعا هكمل اخفاء بقية الخيوط، بركب زرار في المكان دوت وزرار هنا في المكان ده. ممكن تركبي زرار كبير زرار صغير، بس انا بشوف بصراحة يعني ان الازرار الكبيرة هتكون افضل، بحيث ان لما تيجي تلبسي الكمامة هتكون الزرار متحكم فيها او في الاستيك بتاعها بشكل جيد. عرفنا لو هنعملها مقفولة بدون الفتحة دي هنشتغل رايح جاي رايح جاي عادي بغرزة الحشو مفيش مشكلة، ولو هنعملها مفتوحة هتكون بنفس الفكرة اللي احنا بنقدمها مع بعض النهاردة. مش هطول عليكم وانتوا طبعا هتخيطوا بقى الازرار مع نفسيكم. دي كانت فكرة الفيديو بتاعتي النهاردة، هنستخدمها من بقايا الخيوط. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.